لغير الطين يا ماء الحنان. الأرض مطفأة الأمان، وأنا يدان تتوغلان، وتحاولان يديك ساقيتين من عسل ومن قمح، وفي جوعي فمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أمير المؤمنين عليه آلاف التحية والثناء. كما وصف نفس أمير المؤمنين عليه السلام عدالته: لو أعطت لي أقاليم السبعة وما فيها لأن أجلب الشعير في فم النمل لما فعلته بالظلم. فعدالة أمير المؤمنين بالنسبة إذا كان بالنسبة للحيوان إذا كان هذا الشكل، فبالنسبة للإنسان أولى. نفس أمير المؤمنين عليه السلام يقول لما في كتابة له لعثمان بن حنيف وهو كان والي البصرة، يقول: لكل إمام مأموم، وإن إمامكم قد اكتفى من دنياكم بتمره ومن طعمه إلا بقرصه. يعني أن أمير المؤمنين عليه السلام مع أنه كان حاكم الدول الإسلامية كلها، ولكن أمير المؤمنين كان حياته هكذا لكي عدالته مثلا لا يصير فوق الفقراء. ونفس أمير المؤمنين عليه السلام أيضا إمام الحسن عليه السلام جاب عنده كتاب من طرف الولد اثنين، كان في أي كان خطهما أحسن. فكان أمير المؤمنين عليه السلام: عليكم برعاية هذا الكتاب حين العدالة. يعني كان شيء بسيط، ولكن حين العدالة أمير المؤمنين عليه السلام تنبه إمام الحسن عليه السلام: اعدلوا بهذه الكتابين. وأيضا كان بالنسبة لنفس أمير المؤمنين عليه السلام الأموال الذي أخذ في حكومة العثمان، فأمير المؤمنين عليه السلام حينما وصل إلى الحكومة أنه رجع هذا كل الأموال، حتى يقول أمير المؤمنين عليه السلام يقول: لو تزوج به النساء وملك به الإماء لرددته، لأن في العدل سعة، ومن ضاق عليه العدل فالجور عليه أضيق. فعدالة أمير المؤمنين عليه السلام حتى جورج جاردق هو ليس كان من المسلمين، ولكن يقول: قتل أمير المؤمنين عليه السلام بشدة عدالته.